كذا ولف لف. هاي حاضر. ايوه يا جماعه لف الجنازه. لف الجنازه. راس كذا الجهاز. ايوه خلاص روح طريقك عليك منه. روح. لا بلانا بالاشكال. انا والله لا بلانا بالاشكال. الاشكال هي اللي اي روح يا شيخ. فاضي انت. وانتم فاضي صوب الجنازه. ان شاء الله تروح زي كذا وتختفي. كلنا هنروح. ايوه تروح. ابو لهب ان شاء الله. روح بس.